لقيت راسي باللي نسيت تليفوني الاخر، ما عرفتش واش نسيتو في واحد المحل كلينا فيه ولا نسيتو في الموطور. حتى ساليت المشروب ديالي على خاطر، ولكن كنت حاطط التليفون اللي يتحرك. دابا منين ما تحركش عارفو بلي راه غيكون غير محطوط في شي بلاصة تماك. غنمشي غنشوف راسي فين نسيتو. دابا هاد التليفون هذا مازال مكتاب ليا انه يبقى. هادي تاني مرة كنساه في شي بلاصة في تايلاند وكنبدا نمشي نقلب نتاع. ها المحل فين كلينا، هذا هو المحل فين كلينا. انا طالع لي localisation، يعني نسيتو في الموتور. ناري، محطوط غيكون الفوق. شو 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 وشال. ناري ناري، خليته شال. ناري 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 ناري، كان غيديوه. واو واو واو، ناري انا مشكلة. جاي كنديرو في ال map ونزلت من الموتور نسيت. ناري، مازال مكتاب ليه يبقى معاه. الواعره هي ان هاد البلاصة هادي راه عامره، راه بوكيت old town، راه ما يمكنش شحال كاين ديال البشر هنايا. الام.